السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه. كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ كلشي على خير وبخير، الحمد لله. المهم البنات، غن partager معكم هذا السبراي هذا وغنعطيكم الراي ديالي فيه كالعاده. يعني جربت بزاف ديال التخربيق وبدون فايده، وحنا معروفين يعني العيالات فاش كنبغيو نسيقوا ولا à part انك تسيقي، المهم كيعجبك تلقي داك الرويحه هكا في الدار. وكاين اللي الصراحة كتضيعي غير فلوسك، يعني كتمشي تشري واحد ال produit وكتشوفيه واو هادي ومحدك يعني فاش كترشي هكا يلاه كتبقى ديك الثواني صافي كتمشي داك الريحة ما كتبقاش. ومنهم انا يعني الصراحة جربت، كيعجبني ملي نسيق نرش هكا رويحه في الدار، لانه سانيكروا ما كيقنعنيش، كنسيق به ولكن ما كتبقاش ديك الريحة ديالو هكاك في مجهده في الدار. ايوا وبقيت كنقلب صراحة على شي معطر هكا يكون زوين وصافي، وانا نلقى هذا. ما عرفتش واش غيكونوا عارفين، المهم يكونوا عارفين الناس، ولكن بالنسبة لي انا اول مرة غادي نطيح فيه. كيتباع في مرجان، جربته صراحة وعجبني وقلت ن partager معكم، لانه بزاف الناس كيدخلوا يقلبوا على هكا شي معطر يكون زوين، واكثريه كنلقاهم صراحة في الفيسبوك. يعني كنلقى بزاف د الناس اللي كيسولوا على شي معطر يكون زوين معطر. قلت انا ندير واحد الفيديو ن partager ه في اليوتيوب وصافي ونطاقي الفيسبوكيات. المهم بالنسبة لهاد السبراي البنات، هذا ديال العود، راه فيه انواع، كاين بزاف، كاين العود، كاين ديال الزهر، كاين ديال المسك. صراحة هاد المسك ريحته واعرة، غير هو جاني خفيف شوية. يعني من الاحسن البنات ملي تاخذوا معطر خذوا الريحة ديالو تكون شوية قاصحة، لانه فاش كترشيه يلاه كتجي هي هذيك، فاش كيبرد يلاه كتشم الريحة ديالو. اما ملي كتاخدي شي معطر كتكون الريحة ديالو باردة، فاش كترشيه صافي دغيا كتمشي ريحته. المهم هذا الريحة ديال العود. شكون قولوا لي شكون اللي من عشاق العود؟ صراحة انا كيعجبني، واخا ريحته شوية قاصحة ولكن ريحته واعرة. بالنسبة للقرعه البنات كبيرة، راه فيها نتوما فيها 450 مليلتر. غير هما ودايرين هنا بعدا شي تحضيرات كيقول لك يعني فاش ترشيه ما تقربيش وجهك ليه. المهم هذه هانتوما القرعة ديالو اللي بغات تسكرينيها وتاخذ عليها. صراحة هذا المعطر هذا زوين بزاف، زوين بزاف. وهنا في هاد اللعيبة صراحة اللي عجباتني، هانتوما هاد اللعيبة فاش كتسدي من هنا صافي. هانتي منين دابا انا هو محلول، ولكن فاش غادي نتكي هنا في هاد اللعيبة هادي صافي غادي يتسد. يعني حتى بالنسبة للوليدات بحال دابا بنتي انا كتمشي ترش منه، واخا صراحة كنبغي نحطو هكا، كنبغي نحطو قريب حدايا، لان كيعجبني الصراحة الريحة ديالو. والله العظيم البنات دابا انا رشيت ريحته الا واحد الريحة فنه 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 كتحمق، والله العظيم لا ننصح باي واحد. والله الا فاش كنت كنقلب انا على هاد السبراي هذا، كانت واحد السيدة نيت معايا واقفة وقلت لها زعما انا واحد تنصحيني بيه اللي ريحته زوينة، لانه بانوا لي بزاف ديال، راكم عارفين هاد الدار معطل فيه بزاف ديال الاشكال والانواع. قالت لي انا ما ننصحكش بهادو، قالت لي صراحة، قالت لي ريحتهم شوية ما عجباتنيش. صافي بقيت كنقلب تما وكاينين، وحمقاتني انا، حمقاتني الريحة ديال ال citron صراحة فنه عجباتني. انا عندي اي حاجة فيها الحامض كتعجبني، عجباتني الصراحة ريحته. ولكن هذا العود جاني حسن كاع، العود ريحته فنه. عرفتوا البنات غير شي دابا وحق الله ما نعاود لكم، يعني الصراحة واعر. وكاينين انا قلت لكم يعني فيهم الانواع، وكنصحكم بهذا البنات. هاد سونطال سبراي صراحة كيحمق، ريحته غزاله ما شاء الله. كيف قلت لكم القرعة يعني كبيرة، فاش كترشوه في الدار والله العظيم البنات الا كتبقى الريحة، تخرجي وترجعي وتلقاي الريحة مازال في الدار. و surtout الا كنتي مثلا خرجتي وسديتي السراجم ورشيتيه وخرجتي ورجعتي، فيه واحد الريحة غزاله غزاله. المهم هذا في هذا الفيديو في خاطر عشاق العود. هانتوما حاولوا تسكرينيوه اللي بغات تاخذ عليه، ما عرفتش واش باين. المهم دابا راه باين مزيان. المهم زوين بزاف، كيتباع في مرجان، ولكن في الحوانت ما عرفت الصراحة، انا اول مرة كيكونوا دايرين فيه la date، يعني هنا دايرين غادي تسالى حتى 2026. هانتوما القرعة ديالو راها كبيرة وريحته ما شاء الله. صراحة ريحته غزاله، بعدا حمقاتني ريحته. سداه ريحته، عرفتو ترشو هكا على الفراش وترشو في هذا، غزال غزال ما شاء الله والله العظيم البنات. غير هو حاولوا منين تبغيو ترشوه ما ترشوش حدا وليداتكم، لانه راه صعيب على حساب العينين. يعني حتى حنا فاش كنرشو، يعني ترشي وحاولي ما تقيسيش وجهك، المهم هو ما يقيسلكش وجهك، لانه صعيب صعيب بزاف. بحال دابا اللي عنده الحساسية وداكشي حاول يتفادى التخربيق كامل، ما يقربش ليه. المهم هادشي اللي كاين البنات، بغيت غير ندير فيديو خفيف ظريف ان شاء الله، غير باش نفيد بزاف د الناس، لانه انا وحده منهم. انا راه اصلا ملي كندخل نقلب هكا على شي سبراي هكا ما كنحير، يعني كي كل وحده شنو كتشكر. فاش كنبغي ناخذ شي واحد هكا مثلا شي واحد معين كنمشي مثلا عليه ما كيعجبنيش والله العظيم. كاينين داكشي معطرات شوية زايدين في الثمن وبدون فايده، ولكن البنات طحت في هذا غزال. انا عارفه غيكون يعني la plupart غيكونوا عارفينه، ولكن كاينين. انا هذا الفيديو درتو خصيصا الناس اللي ما عارفينش هذا السبراي هذا، داكشي علاش درت انا هذا الفيديو باش نفيدو بعضياتنا. هادشي اللي كاين. المهم البنات كالعادة الا وصلتوا لهنا كنقول لكم شكرا للمشاهده، وما تنساونيش واحد ال like وخليوا لي شي تعليق، ولا كان شي سبراي احسن من هذا خليوه لي في التعاليق. مع السلامه، وان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر.